حلو، افضل فيه سيكارة واحدة. بدنا مصاري، بدي مصاري. ما في غير ابو بكر، ابو بكر الغالي جايك. ابو بكير. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك؟ الله يحييك، هلا لك عن جاب الغلا. عندي مشروع بعوز ذهب معلم. هلا عندي انت مشاريعك، كل مرة بتوزقنا بنطلع مكسورين في المشاريع، ما بدي. اشتغل من اول اول شيء اسمعني شو بدي احكي لك عن المشروع. ما بدي، كل مرة بطلع مشاريعك مشروع بتربح فيه double. Double؟ ايه ايه مصاري. غير كل مشاريع المرة بعد؟ ذهب، ذهب تاخذ. فوت لنشوف. تفضل. ايه معلم. حماتك تحبك والله، القهوة جاهزة. ايه والله. والله حماتي من يوم يومها بتحبني. هات احنا فتان نشوف مشاريعك اللي المشروع معلم، والصراحة ما بحسن احكي لك اياه. المشروع بس شلونك؟ لا بدي اعرف شو هو. ما هذا سر، بس اعطيتني المصاري. حلو؟ ايه. ثاني يوم بجيب لك ال double وبعرفك عليه للمشروع بكره. وهسه قديش المشروع يكلف؟ بكلفك 200 دينار. 200 دينار بس. 200 هن 200 ما في غير، ترى شايف السيكارة؟ إيه؟ نص سيكارة هاي طفران. أنا مثلك، هاي آخر سيكارة. هاي نصها مدخلها من ساعتين، ما في غيرهن ال 200. خلص. اصحك تقول إنه ما ربحي. عندي معلم. طبعا جيب لك مصاري عندي. روح جيب أنا. أمانتك ما في غيرهن بالدار كلها. خلص عندي، خلص اعتبر المشروع اكتمل. يعني بكره 400. بكره 400. ممتاز. ترن علي الصبح تلاقيني بوجهك. يلا يلا خلص المشروع. يلا. هذا ابو بكر. الو، شلونك؟ وين انت؟ انا قاعد استناك بالحاره. 5 دقايق، 5 دقايق وبجيك. ماشي ماشي، يلا ماشي، bye. 5 دقايق صار 3 ساعات يا رب. لا بدي ارن عليك. عذرا، رقم الهاتف المطلوب مغلق حاليا، يرجى إعادة المحاولة فيما بعد. طفى، يا صار معه شيء يا نصبنا مثل كل مرة.